بقالي كتير قوي ما سجلتش فيديو، يمكن عشان الفترة الأخيرة دي أنا كنت حاسة إن أنا مخنوقة ومتضايقة ومخطوفة، الوضع مش بتاعي خالص. فالنهاردة إن أنا قررت أسجل فيديو بس بإحساس مختلف تماما، إحساس إن اللي خاطفني ده هو الوحيد اللي بيرجعني تاني للحياة. انت بتصوريني ولا ايه؟ هو انت مشيت ليه؟ يعني انت تعمل ده كله وفي الاخر تسيبني وتمشي؟ انا عملته عشانك يا ليلى مش عشاني. امال فين الشياكه اللي انت كنت عاملها؟ زي ما قلت لك يا ليلى ده عيد ميلادي، كل حاجه كان لازم تبقى زي ما انت عايزه، لكن ده توبي. جابر هو انت بتعمل معايا ده كله ليه؟ عايزك تبقى مبسوطه. تعالي معايا. ايه؟ اعمل لك مفاجأة. مفاجأة ايه تاني؟ مفاجأة هتعجبك قوي. غمضي عينك. اهو. تعالي يلا تعالي. خلي بالك. ما تخافيش. ها؟ غمضي عينك بس. اهو. اوعى تكوني بتضحكي عليا. لا والله انا مخبولة عيني. يلا يلا تعالي يلا. يلا حسن. توقعني. يلا السلمة دي يلا. ها خلاويص. لسه. ليلى. أنا خايفة. خايفة من إيه بس؟ تعال. ها. ها. فتح عينك. هم سلمى، إيه ده؟ إيه رأيك؟ أنا عارف إن أنتِ طول الوقت بتسجلي فيديوهات وكمان بتحبي تتفرجي على أفلام. قلتلك بالك كبيرة. عشان انت تتفرجي تبقي مبسوطه. هو انت سالت مين ولا تعرف الحاجات دي كلها عني ازاي؟ طب تعالي. شفت الصوره دي؟ حلوه قوي. يلا تعالي. ممكن نغمض عينينا تاني؟ تاني؟ ايوه بسرعه بسرعه. يلا تعالي. امشي؟ تعالي تعالي. تعالي ما تخافيش. أنا ماسك إيدك خايفة من إيه؟ خلاويص؟ لسه. خلاص بقى. لسه. أكمل؟ كملي. ها؟ خلاويص؟ خلاويص. وكمان عرفت إن أنتِ بتحبي العربيات المكشوفة. وتفضلي اللون الأبيض. كل سنة وأنتِ طيبة يا ليلى. أكيد بتهزر. العربية قدامك. على فكرة يا ليلى أنا عديت على المعلم شيرتي وقلت له احليني بالعهد اللي احنا اتفقنا عليه. كمان عشان أحلك. وبعدين أنا آسف على اللي عملته معاك، صدقيني كان غصب عني. طيب وبوفي قال لك إيه بقى؟ قال لي والله ده قراركم وأنتوا حلوه سوا. وبما إن أنا عارف إن ده قرارك فيعني شوفي الوقت المناسب ونروح لأي مأذون. لا استنى بقى. هو أنت هتضحك عليا ولا إيه؟ مش فاهم. يعني انت هتتجوزني النهارده وتطلقني بكره؟ ما ينفعش. انا ليا حقوق برضه. اي حقوق انت عايزاها على راسي اموري. خلاص انا عايزه بقى شهر عسل تخرجني وتفسحني، يعني من الاخر كده عايزه حقوقي كامله. انت عايزه مني ايه يا ليلى بالظبط؟ جابر في ناس كتير قوي حبوا وتحبوا، بس صدقني قليلين قوي اللي عرفوا يحبوا وعرفوا يقدروا اللي بيحبوهم. تعزميني ايه؟ مش فاهم. يعني انا بحبك يا جابر. قلت ايه؟ قلت ايه؟ قوليها تاني. بحبك يا جابر. قلت بحبك يا جابر؟ انا بموت فيك يا جابر. تعبتيني تعبتيني كده مره واحده. بحبك يا جابر كده. ميرسي على الهديه الحلوه دي. تستاهل الدنيا كلها.
اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه. واتشت ما تخليش حاجة تفوتك.